فوالا راهي بدات. طيب بدات. دونك مرحبا بك نور طيب زغيمي في بودكاست مرحبا بك. تمخمخة يعود بعد غياب طويل جدا. قصير. لا قصير داكور. قصير باسكو الكورونا صوالح منا حبسنا شويه. دونك هذه نقدروا نقولوا بلي سيزون 2. داكور. بون نبداو بحاجه سامبل. نور طيب زغيمي عارفين بنفسك للغاشي اللي ما يعرفوكش. نور طيب زغيمي، من البوليدة، مدينة البوليدة. وش نقول با محامية متربصة، يعني الوقت اللي رانا فيه متربصة، وفي نفس الوقت ندير بوكو دو شوز كيما لاغ، كيما كامل الناس واش يحبوا. دونك جو في بوكو دو شوز او ميم طون. فوالا كيما الماغازين مونوكروم، كيما l'école لهنا باغ اكزومبل. دي فوا جو فيان l'école كريشاندو وين je donne des ateliers, enfin des cours de dessin. Des fois, avant, mais maintenant. D'accord. Donc, احكي لي برك على بون حنا تلاقينا في الاكسبوزيسيون تاعك. La première édition تاع mon parcours. Oui. Donc, احكي لي شويه عليها. mon parcours وين كانت la première édition تاع l'exposition اللي طميت فيه كامل les créations تاعي من l'enfance تاعي jusqu'à maintenant. Voilà, وين كانت la première édition c'était le 17 octobre en 2021 هنا في Crescendo School. Et là je viens de préparer aussi pour la deuxième اللي راح تكون ثاني toujours في Crescendo School. La première édition comme كانت فيها les activités هكايا. C'est une exposition des arts plastiques. Donc كانوا فيها des tableaux de peinture, كانوا فيها des objets de décoration, tout ce qui est design de produits par exemple. Il y avait même des trucs de recyclage, donc tout ce qui est récup art aussi. Donc je fais beaucoup de choses, pas forcément juste que je dessine sur les tableaux, par contre sur différents supports. Voilà. كانوا كاينين plusieurs passages thématiques. على حساب واش شفت انا كاين هكا شغل l'enfance ومن بعد. Oui, هي قلت لك comme l'événement اسمه mon parcours, plutôt l'exposition كان الاسم تاعها mon parcours. كانت فيها سي كان فريمون محطات دخلت. كانوا كاينين بليزيور محطات. المحطه الاولى كامل كانت اللي هي اسمها سوفينير دو فوتور، سي لانفيرس، وين كانوا فيها une série de 4 tableaux اللي يحكيوا على enfin c'est des tableaux toujours بلا technique abstrait. Voilà, mais les souvenirs تاعها pas forcément souvenirs de passé parce que فيها des espoirs, فيها des rêves et tout. C'est pour ça j'ai intitulé la série souvenirs de futur. Il y avait aussi un autre espace les installation artistique et aussi le passage où j'ai regroupé la plupart mes gribouilles depuis mon enfance jusqu'à aujourd'hui aussi. كانت une installation, c'est comme il y a une valise تاع dessin qui تفتحها. Tu vas découvrir que زعما تجرح وطاروا هذوك les papiers. كان un mouvement sur le mur مع la terre et tout. c'est لا غير هذا وين جاتني هكا في بالي ما فكرتها ما انتبهت لهاش باللي زعما ستي فاليز يخرج منها سي لا فاليز تفتحت زعما سي كوم يا لو فون ومن بعد لو فون طير كامل الورق وجاو هكا. والله غير جلي با ما جاتنيش هكا. ما سقسيتنيش نتايا دونك سي تا فوت، سي با ما فوت. Il y avait troisième espace, les espace nano, enfance nano plutôt. Il y avait des cassettes DVD, en fait recyclées aussi, fait des dessins sur papier bouquin où j'ai dessiné des souvenirs vraiment d'enfance. Par exemple, كان واحد هذاك اللي كان يجي كنت صغيره كان يجي واحد في الحومه يبيع الكمون، حميصه بالكمون. دونك كنا كامل نحوسوا من عندهم فرحوا كي يجي يبيع لنا هكا الحميصه بالكمون ويدير هنا في ديكورني هكايا. دوكا ما كاش وماهوش يجي مي كاين عندنا واحد في المديه مازال يبيع داكا. كانت كاينه واحده جارتنا في الحومه كي نروحوا نلعبوا قدام باب دارها تحاوزنا مسكينه تجي من الخدمه عيانه تحب ترقد دير لاسيس، حنا كامل نروحوا نقعدوا نلعبوا عند الباب تاعها. دائما واحد النهار جات رمات علينا ما سخون من ديك الضربه ما زدناش درنا عند بابها. بغاف سيتي ليدي وين جي ريغروبي كالكو سوفونير وين يضحكوا فوالا عندهم علاقه بلو باسي تاعي وطميتهم في هذاك لو باساج. لو ديرني باساج سيتي افريكا وين درت اون انستالاسيون اوسي واحده اخرى تاع دي مورسو دو بوا ريسيكلي
le concept تاعهم تاني معمرين بلي موتيف بلي سامبول افريكان tout ce qui est inspiration africaine 100% africaine هذوما les 4 passages. Par contre là je prépare pour la deuxième édition اللي راح يكون mon parcours mais ما راحش نحكي على لي سوفونير تاعي برك مي خليها زعما وي سوربريز بور ما نهضروش نورمالمون وي pour la prochaine fois inchallah. Donc ce sera très bientôt. Ce sera le mois de novembre inchallah. Inchallah. Oui. Donc mis à part l'art et tout زعما tout ce qui est plastique تقراي زعما la profession تاعك c'est vraiment le droit. Non, je suis un titulaire d'un master en criminologie. J'ai soutenu mon master en 2015. J'ai déjà parlé sur ça enfin ماشي podcast mais juste معك في واحد la vidéo avant, j'ai déjà mentionné ça. En tous les cas, c'est ma spécialité, c'est sciences de crime. Voilà, sciences. Est-ce que خيرتيها parce que عندك une passion ليها ولا parce que c'est enfin droit فيها des branches. Par rapport les autres branches كامل ما نحبهمش sincèrement. اللي زعما مليحه فيهم واللي صح اللي نحبها فيهم سي لا كريمينولوجي. حاجه ما فيهاش حفاظه دونك نحب نفهم انا بارابور je concentre beaucoup plus على الفهامه ماشي حفاظه باسكو دروا il y avait des polycopes et tu vois ماشي mais je pense la criminologie beaucoup plus scientifique voilà par exemple l'autopsie قرينا على الاسلحه التفتيش la scène de crime كامل وش كيفاش voilà حاجات vraiment تقدر تحبهم ou même انا par exemple تبع بزاف لي سيري تاع كريمينولوجي par exemple المونتاج voilà نحبها حاجه parce que شفت une saison de Law and Order c'est l'essentiel donc voilà donc est-ce que un محامي في la criminologie يقدر يخدم d'autres كيفاش يقولوا قضايا bien sûr زعما قضيه في العقار ولا bien sûr حنا ولا زعما كاينه زعما كيما الطبيب سي اون سبيسياليتي اللي ما يقدرش يخرج منها نو با دو تو باسكو لازم المحامي باش يكون شاطر enfin انا وحده كان عندي هاف تخمام باغ اكزومبل انايا كي بديت لو ستاج تاعي عند لو ماتر دو ستاج تاعي j'ai pensé que راح نكون vraiment avocate je vais genre sélectionner genre غير البينال c'est-à-dire نخدم خطره ان شاء الله غير في البينال انا سي فري هذا واش راني حابه سي مون اوبجيكتيف malgré que بصح باش تكون عندك فريمون كيما يقولوا لازم تكون عندك اكسبيريونس صحيحه في الدومين انت ماشي واحد يجي لك عنده قضيه في العقاري ولا مراه حبت تطلق مع راجلها تقولها نو كوميم هكاك صافي ما راهش تخدم كامل لا جو دير اسكو سي وي سي فيزابل كشغل تاع الكريمينولوجي يقرا على العقار اكزاكتومون باسكو حنا قرايتنا نقراو كامل ومن بعد كيما انا وي سي فري كنت كريمينولوجي بصح قريت سيفيل قريت لي سبيساليتي الاخرين با فورسيمون معناتها كنت غير في الكريمينولوجي كنا نقراو صوالح اخرين القانون المدني كذا كلش فوالا نقراو كلش ومن بعد بصح لا سبيساليتي اون با بازي بوكو بلوس على الحاجه اللي كي ان ريلاسيون افيك لا كريمينولوجي فوالا مي انا ان شاء الله نحب باذن الله دونك كي نكمل مون ستاج ان شاء الله هذه اذا كملت ان شاء الله نكمل علاه ما تكمليش يا سيدي راكي تفولي سي ما على باليش دونك خليها هذه باسكو لو كان نفتحوا سوجي فيها ما نغلقوش اليوم ماشي وي نورمال بريف دونك لازم باش تكون افوكا ماشي لازم باش تكون افوكا تقدر تخدم كامل انواع تاع القضايا السيفيل كذا كذا باسكو لو كان تحب توازي جوست حاجه تقدر تخدم فيها مي البروبليم سي كو اكطوالمون كيفاش نفهمك باش تخدم على روحك لازم تكون ان بو بارتو لازم تكون شويه بوليفالون باسكو اكزاكتومون تشد مرات تجي تطلق تقول انا ما شدلكش دونك هكاك عطيت قضيه صافي ما راحش تخدم على روحك انا هاد لا مونتاليتي هي اللي واش راني نشوف فيها دوكا باسكو انا من قبل كانت عندي فكره مي كي دخلت للدومين فريمون باسكو سي فري كي كملت ماستر ان 2015 والكابا اوسي مي ما كانش عندي سانسيرمون القرايه حاجه ولا براتيك انفا تيوري حاجه اخرى سورتو في الجزائر اكزاكتومون ودوكا كي راني في الدومين تاعي جو فيان دو ديكوفرير فريمون بوكو دو شوز فوالا فهمتك دونك سي انا لو ميتي تاع محامي سي انتريسون بور موا تحبوه ماشي انا يما تقول لي لو كان زعما جيت ما جيتش ارشيتكت ولا كنت تكون محامي وانا لو كان ما جيت افوكات نحب الاركيتكتور نحبها سي صح ما كاش كيفاش باسكو كل واحد مقلوب j'adore l'architecture tout ce qui est design et tout j'adore انا
المحامي جبل ربي يلعب بزاف على الكلمات باسكو كي تستعمل كلمه لازم تكون في محلها ماشي شغل تيري من راسك وخلاص. بيان سور باسكو كما يقولوا المصطلحات القانونيه كي تكون باغ اكزومبل مثلا بنادم هذا زعما في العارضه الافتتاحيه ولا في العارضه تاعك تعرف عارضه افتتاحيه بيان سور نقرا شويه سما ندوكيمونتي ثقافه عامه. على بالي بلي اركيتكت تعرف هكا زعما كاين عارضه افتتاحيه. المهم لو كان زعما تكتب باللي بنادم هذا تعدى عليا اعتدى علي عندها بزاف معاني كابابل سبك كابابل كذا على حسب نوع الجرم على حسب نوع فوالا لازم تكون سبيسيفيك باسكو لو كان تكتب بتعدى عليا وخلاص ومن بعد تروح للجزء للمحكمه ومن بعد شغل تقدر تروح دون دو موفيز غوت tu vois. بصح لا باينه احنا في القانون عندنا المخالفه وعندنا الجنايه بلوتو جوستومون ما تقدري وكاين تقسيمات هادو تاع الجريمه فوالا دونك اذا كانت مخالفه باينه دونك شنو هو ماشي المعيار بلوتو ما هو سي عندي ان بروبليم ثاني في العقوبه تاعها ماشي في العقوبه في اللغه استنى تشوف دونك ليسونسيال المخالفات باينين والجنح باينين والجنايات باينين فوالا. دونك كل وحده وعندها العقوبات تاعها بيان سور على حسب لو كود بينال الجيريان تروح باغ اكزومبل زعما ارتيكل نيميرو 5 كود بينال الجيريان tu vas découvrir كاع واش راح يكون زعما واحد سرق وشنو هو العقاب تاعو ولا واحد قتل وشنو الاخر تاعو القتل الخطا زعما 288 اذا ماشي غلطه نورمالمون كيف فوالا واش راح يكون فيها الداخل بيان سور وبلوس كو القانون العقوبات عندنا ثاني الاجتهادات القضائيه كاين القوانين المكمله اكسترا. دونك هضرنا شويه على هضرنا شويه على المحاماه كاين حاجه ثالثه قلتي لي عليها جوبونس نسيتها انا وشنو هي تقوليش مونوكرو وتقري قريتي هنايا في ليكول ماشي قريت فريمون يافي دي اتولي oui parce que j'ai lancé l'année passée je pense formation le style africain بعد il y avait واش كان عندي ما تلهيتش actuellement je donne pas des cours non parce que j'ai pas le temps je suis toujours avec mon stage pratique l'école je viens des fois donc les tableaux تاعي كامل شفتهم راهي الدنيا كامل بلي تابلو تاع نار دونك ولا راهم ليكسبو تاع العام اللي فات ليسونسيال انا ليسباس لهنا باسكو ديجا ليكول ماشي انا ما نشوفوش ايكول ليكول سي فريمون ما دوزيام ميزون هنا دارنا باسكو ليكول ملي قلع من زيرو جو حنا اللي كنا كاع لهنا ليكيب تاع ليكول دونك من النهار اللي كان والو حتى دوكا كيفاش راك تشوف فيه دونك عشنا كامل هذوك لي مومون انصومبل افيك لي زامي تاوعي اللي هما فريمون دي ممبر دو ما فامي اللي تشوفهم هنايا دونك نجي نرسم كي يكون عندي كش حاجه نحب نرسم يكون عندي دي كوموند دي فوا تاع اوبجي ديكو ولا نجي نرسم لهنايا et je viens même pour voir mes amis etc donc عندي presque chaque week-end نجي لهنا sinon à part اذا كنت مشغوله دونك ما نجيش mais l'espace تاع هنا تاع كريشاندو c'est un espace enfin espace artistique تحس روحك à l'aise donc par rapport oui نقدر وش يقريو لو كانت تقدمي غير شويه برك باش يحكمك الميكروفون واش يقريو هنا c'est une école d'art ça fait presque 2 ans هكاك ملي فتحت فيها plusieurs activités artistiques كيما عندنا par exemple les instruments musicaux عندنا الفيولون فاولك لهنا الفيولون نتعلم فيولون aussi كاين لا باتري لا مورايا لا باتري كاين اسمع وي كاين لا باتري نو مي ما على باليش اسكو نو جو بونس با كاين يقريوها فوالا كاين عندنا الفيولون تحب par groupe ولا وحدك exactement كاين la même chose pour la guitare la même chose pour piano il y a la danse classique pour les petites filles il y a aussi la peinture ou dessin هادوما dernièrement on a lancé plutôt l'école elle a lancé une formation في théâtre راح normalement حيكون les prochains jours تياتر ولا سينماتوغرافي اكتين aucune idée donc elle est la directrice normalement تجاوب عليها
بريف لا كاين صرنا وي نديروا معاها بودكاست. كاين تhéâtre كاين aussi كاين aussi café littéraire où presque chaque samedi des fois il y aura des événements où la personne qui prend la charge de le café littéraire elle invite des écrivains etc où il anime des conférences etc des vents dédicaces les كتابات تاعهم et tout. Et ça va, il y a vraiment un mouvement, surtout que c'est l'école Crescendo School, c'est vraiment la première école d'art. سي نوفو. انا ما كانش ما عنديش بزاف اللي اكتشفتها. هي c'est une école d'art en parallèle une galerie artistique. Donc اللي يحب يدير اكسبو ولا يديروا ثاني البالي جو بونس. وي قلت لك لا دانس كلاسيك ليكول دو دانس كلاسيك وي والله ما راكش تركز معايا. لا قلت لا دانس كلاسيك ما جاتنيش في بالي باللي سي لو بالي. اي سي لا دانس كلاسيك بالي كاين لو ديسان ثانيك لي فريسك نقللو نقللو كاع نو الطين صوالح تاع الطين. وي لا بوتري il y avait une formation عندها mais je sais pas اذا مازال تجي باسكو ما عنديش فريمون ما عنديش دي ديتاي صحاح على لا فورماسيون تاع لا بوتري. كانت كاينه une femme نورمالمون تجي كانوا كاينين mais actuellement je sais pas donc tu peux بعد consulter les directeurs. لا باس سي فوالا بارلمون شويه باسكو انت تخدمي دي لوحات هكا زيتيه ولا لوحات تاع لاكواريل ماشي زيتيه جي جامي اوتيليزي لا بانتور اوي ما نحبهاش انا خفيفه سبحان الله ماشي خفيفه علاش ستادير انا خفيفه نحب كي نكمل حاجه باسكو لا تنشف ليه انا فوالا انا نحب نخدم حاجه ماشي خفيفه ظريف مي كي تنشف بالخف تساعدني بانتور غاوي تقعد ان سيمين هكاك باش تنشف لك ما تساعدنيش مالغري كو وما كاين اللي هذا اللي مورايا لي كونطرا يقول لك باش نقدر نموديفي اكسيتيرا نحبها تطول باش تنشف. انا ما نحبش هكاك ما نحبش نسنى بزاف انايا دوك سا ديبون كل واحد كيفاش انا ما نحبش نسنى بزاف دونك نحبها تنشف و فوالا جوغ تاع الماء ماشي كيما لوطر دونك كي تقيس روحك ولا حوايجك ولا تروح باغ كونطخ تاع بانتور غاوي تلصق تدباغ شويه ماشي غير تدباغ ما تروحش كاع. احكي لي برك على باسكو عندي بزاف دي زامي هكذايا دي زارتيست سي دي زارتيست ويرسموا كلش. احكي لي شويه زعما كيفاش باش توصلي حتى تبيعي طابلو باش تبيعي طابلو. انا مانيش نبيع كل يوم مي دي فوا جو دي كوموند باغ اكزومبل معليش قبل ما نوصلوا زعما تاع البيع زعما الكانفا شحال يدير باش بنادم هكا يعرف؟ لا اكزاكتومون جوستومون حنا هنا في الجزائر كي يقول لك انا طابلو عليه يدير يدوموند لو بري كي تقولوا يقول لك غالي بزاف بصح اسمح لي لا توال وحدها توا غاليه يا سيدي رخيصه كامل نقدروا نقولوا 90000 80000 كوميم. لا بانتور اكريليك بيبيو نروحوا لا مارك بيبيو لا بانتور برك تشري 3 كولور برينسيبال عندك البلو ولا الجون ولا تيب هكذا 99000 كان دوكا كابابل يلحق 100000 بالك يديباس كامل. دونك انت تشري لا بانتور بدراهم غاليين. لا ميم شوز بور لي بانسو ثاني بزاف غاليين سادير ماشي ديجا غير الماتيريال وحده يستقام لك بزاف غالي بلوس كو 1 مليون دي فوا سورتو اذا كانت لا توال كبيره. وي imagine تشري بزاف surtout اذا كان une fois il y a une femme elle m'a demandé de باش نخدم لها un tableau و elle a demandé تكون لا توال بزاف كبيره لا ديمونسيون تاع لا توال بزاف لا توال وحدها elle dépense هذيك تلحق 700000 800000 هكاك لا توال برك بلا ما نهضروا على لي بانسو يا سيدي لي بانسو زعما عندي بلا ما نهضروا على لي بانسو نهضروا على لا بانتور غاليه. لي بانسو سي كونسومابل ولا كيما زعما تشري واحد في حياتك وتديسيني به سي ولا سي يتخسر على حسب نو لازم تبدلي كاينين كيما تكنو كاينين دي كاليتي دونك سا ديبون نتا واش على حسب واش تشري. اذا كانت حاجه غاليه بزاف باين مليح تقعد تشد لك بزاف باغ كونطخ اذا شريت حاجه رخيصه ما راحش تشد لك افيك لو طون راح تتخسر tu vois. دونك وي دونك سا ديبون على حسب الحاجه على حسب القيمه تاعها. اذا كانت فريمون غاليه بزاف راح تقعد تشد لك بزاف اذا كانت رخيصه ما تشدلكش. انا هكا واش نعرف دونك على حسب واش نخدم انا دو بريفيرونس نشري حاجه غاليه اون فوا وتقعد لي بزاف ميو كو نروح نشري حاجه رخيصه بعد يامات وتتخسر سا سفي با. فوالا زعما باش واحد يبدا هو يديسيني بالكريون
راه حاب يدخل في لاكواريل في لاكريلي. واش تنصحيه زعما عفاسي يقدر يشريهم يكونوا شويه رخيص باش يبدا؟ بانتور نورمال اكواريل، كاين اكواريل كاين لاغواش، هادوما لي دو صافا تلقاهم لي بري تاعهم رخاص بارابور. يقدر يبدا بها بيان سور يقدر. مام انا وحده نقول لك صح، انا جي باغ اكزومبل كون جي كومونسي ا ديسيني ما بديتش قبالها في لاتوال ولا استعملت بانتور غاليه سانسيرمون، جور نخدم على حسب مي كاباسيتي تو سامبلومون. كاي ولا نو ماشي كاي بصح ماشي كاي بعدا قلتي كي كنتي تحكي لي واحد الخطره قلتي لي كنت نحي نرسم في كلش. نرسم في الحيط، نرسم في كل بارتو دوكا. ماما دوكا كي تشري حاجه ولا تخبيها باش ما نرسملهاش فيها لي زاسيات يا ودي بارتو حاجه ما نطلقها انا كارثه انا على بالك. شوف انا كيما نرسم سور لو بوا، نرسم سور لو بلاستيك، نرسم سور لو بابي، سور لا توال، سور ميتال، سور لو مور، بارتو. Ça c'est pas la même chose. Oui, c'est pas la même chose بصح لا بانتور كل سيرفاس وكيفاش زعما. مي انا جوتيليز لا بانتور اكريليك بارتو. تلصق في كلش. وي لا بانتور اكريليك نستعملها بورتون كاينه بانتور سبيسيال لو بوا، بانتور سبيسيال الحديد، مي انا اكريليك نستعملها بارتو تساعدني. فوالا فهمتك. ماتنون بوغ زعما كيفاش تلقاي دي كليون ولا زعما كيفاش باش الغاشي يفيقوا بيك باللي راكي ترسمي تو يوليو يدومونديو منك باش ترسمي لهم؟ شوف نقول لك حاجه عادي قبل ما نجاوبك على السؤال تاعك. انا كي نرسم ماشي باش نبيع، هذه الحاجه الاولى. جو سوي با لا بور كوميرسياليزي مي تابلو تو فا. وي سي فري سي اون اوتي باش زعما نقدر ندخل بها مصروف اني معاك. مي انا كون جي كومونسي ديسان اصلا ديسان كاع لار تاعي ماشي بور لا كوميرسياليزاسيون، حاجه نحبها جو بارطاج سا افيك فوالا الحاجه اللي نحبها راني فيها نديرها ونكمل فيها. شراو الناس الكوموند دي تروك جو سوي لا يا با سوسي، ما شراوش ماشي معناتها نو لازم نخدم باش يشريو، نو با سا. نخدم سي جوست بور لو بليزير، سي جوست بور بارطاجي دي تروك نحبهم avec mon entourage tout simplement avec les gens qui aiment l'art. Seulement tu peux pas avoir une carrière en tant que peintre peut-être. Non ما درتش هكذا نو. اسكو واحد هكا هنا في الجزائر يقدر يكون زعما يسترزق باللاغ تاعو بالبينتور؟ في الجزائر نو سانسيرمون كان نهضروا فيغيتي صح. ما نو انا نشوفوا فيهم دي زارتيست مساكن سفره ولا هنايا في الجزائر كي راحوا للخارج لقاو روحهم ام دي غون زارتيست لي الناس يقيموهم ايتو سي لا فيغيتي. اللي عجبو الحال صح، اللي ما عجبوش الحال يخبط راسو على الحيط. فوالا دونك بلادنا هذه هي، والناس كامل او ليو دو ريستي هنا في الجزائر ولا على حسب واش رانا نشوفوا. دونك بلا مونتاليتي هذه واحد ما راح يبقى هنا، كامل يروحوا للخارج واحد ما يقعد لهنا. دونك الفن في بلادنا ما يوكلش، ماهوش فريمون ميتي اللي تقدر تدخل به دراهم. مي سوغيس كي لي نيسيسير ولا لا؟ كاين ناس شوف كاين ناس تقيم الحاجه، ستادير زعما انا طابلو تاعي درت له ان بري دو 3 مليون ولا 4 مليون ولا 5 مليون ولا 8 مليون، يقيم هذيك الحاجه يقول لك نعطيها حقها يديها كيما راهي. كاين شي ناس تقولها كي تقولهم بهذاك لو بري يقول لك نو. انا اسمح لي انا فوالا كاين انا نقي يفو لارتيست تو دابور، لازم هاد لا بيرسون اللي راح تشري لازم تحترم هاد الشخص اللي رسم، تحترم الفكره تاعو، تحترم بلي هذا عنده ستادير ماشي جاب حاجه الى كوبي كولي ولا كيفاش نقولوا. ستادير انا وي الخدمات كيما انت واش قلت لي دوكا سقسيتني على الكانفا الماتيريال دراهم وحده. انا نشوف فيها وخدمه تاعك انت الفكره تاعك تو سي هذيك انا نشوف فيها زعما كوتي ماشي نشوف فيها كوتي ارتستي، نشوف فيها كوتي زعما بيزنس زعما واحد والله ما نستعمل لاغ تاعي اون طون كو بون هو ارتيست ويرسم ويعرف يرسم و il veut s'exprimer وصوالح مي او حاب هذا العفسه شغل اللي يديرها ثاني يسترزق بها. هذه هي واش راني حاب لنا. وي انا اكطوالمون باغ اكزومبل ديرنييرمون جي لونسي لا مارك تاعي تاع لي تيشيرت نوريزم. وي سيتي مون اوبجيكتيف باش نربح مزرفه. فوالا سي فرانش نورمال. هذه اي فنان ولا اي واحد يخدم حاجه ماذا به ما تبقاش ماذا به يدخل بها مصرفه سورتو كو باسكو راهو يشري دوزان يضيع في وقته. ماشي يضيع في وقته بصح شغل ماشي يضيع وقتك. باغ اكزومبل يجوز نهارات نقعد معاه شهر ولا 15 يوم راني نضيع في وقت. سي فري باسكو نقدر ندير حاجات واحد اخرين الوغ كي نخليهم ونروح نخدم هذاك الطابلو تو
وهذه سا ديبون ترجع على مونتاليتي تاع لي جون. انا واحد يقيم الخدمه تاعك سافا تقدر ما يقيمش الخدمه تاعك. الطابلو تاعي يقعد 100 سنه عندي وما نمدوش انا بنصهم جون ما نمدوش. عندي ان طابلو تاع ان باتو كبير مخدوم بلي موتيف لي ديتاي عنده شحال من سنه هو عندي مازال ما بعتوش باسكو دايرت له ان بري فيكس ما يتبدلش. اللي يقول لي عليه نقول له 5 مليون نقول لك نو نقول لك غالي ما نشريش ب 5 مليون. كيفاش كي يقدر يروح يشري لي انايا حوايج يستقاموا. كيفاش تحطي هكذا قيم كيفاش ديري هكذا البري للطابلو كيفاش باش تقيميه؟ انا جو سوي با تري دوي في لي بري تو فوا نعرف سانسيرمون تجي انت دوك تقول لي نور بيعي لي هذاك الطابلو والله ما نعرفش نبيعو. لا بصح زعما كي قلتي ناخذ غير هذا الطابلو تاع 5 ملايين باغ اكزومبل نو بصح هذاك قعدت معاه 2 موا 3 موا هكاك باش كملتو ماشي مخدوم ارمون دونك تحسبيه بالوقت اللي جوزتي ترسمي فيه مثلا الحاجه الاولى الفكره تاعك باسكو سي تري اوريجينال والحاجه الدوزيام بيان سور كو الوقت فوالا الوقت اللي جوزتيه الماتيريال اللي شريته فيه فوالا باش خدمت هذاك الطابلو تاعك. هادو هما الماتيريال عندك ليدي وعندك الوقت. هادو هما لي 3 شوز. انا جو بونس كو جو بونس كوا سيرتو في لارا شغل الحاجه اللي يطلع وتهبط البري هي لا دوموند. جي با كومبري. هي لا دوموند باغ اكزومبل كيما اللوحه تاع الاخر تاع مثلا تاع بيكاسو كاع الناس تحاول تشريها فيش كاع الناس تحاول تشريها فهمت تسوى غاليه. ولوحه تاع مانيش عارف تاع شي واحد هكايا اللي كيما نقولوا بون هي زعما تكون شابه ورياليستيك زعما تبان تاع الصح نقولوا تعب بزاف فيها ايتو بصح ما كاش زعما اللي راهو انتريسي باش يشري تصويره تاع بواطه ولا تاع طفله هكا مصوره هكا مرسومه. تقدر على لابواط هذيك مانيش نهضر كاع عليك كاين نهضرك شغل اون جينيرال. كاين دي تيم باغ اكزومبل كيما هذيك التصويره تاع الفتاه الافغانيه اللي عينها خضر هذيك شغل خرجت في مجلات صوالح مجلات شراوها بدراهم كبار باسكو صافي دير كلك شو تحاول توصل ميساج. كاين ميساج تحاول توصله هي جينيرالمون كامل اللوحات لوحه سواء ميوزيك سواء نيمبورط تيب ارتستيك باين بلي كاين ان ميساج ديغيغ مي بارفوا لو ميساج هذاك ماهوش باين. كاين اللي يكون شغل تفيق له هكا من بعيد وكاين اللي لازمت لك تقعد لازم يفهموك فيه وصوالح. جو بونس ديجا هذيك النهار اللي قلتي لي واش قلت لك كاين فاليزا تحلها ويخرجوا هكا الاخر. انا ما جاتنيش في بالي بلي هكا هذيك علاش ما جاتنيش هكاك علاش ما فهمتهاش هكاك. انت نهار اللي جيت في ليكسبوزيسيون بيتيتر كانت خاصه حاجه نو انت ما شفتهاش هكاك وي بصح انا كي كانوا يجيو الناس نقول لهم بلي فوالا انت بالك ما ولا ما شفتش على بالي يعني نقول لك برك باللي parfois لازم الارتيست اسكو tu penses que parfois الارتيست لازم يادابتي الفن تاعو للناس باش الناس يفهموا الفن تاعو. نو جو سوي كونتر سا جو سوي كونتر وي نهبط من مشي تهبطيك شغل مشي تهبط ما فهمتنيش تادابتي فهمتك مي انا لو كان نبقى ندير حاجه على حساب واش يحبوا الناس ماشي حاجه واش نحب انا ما فهمتنيش. moi je dessine par exemple des tableaux fleurs abstraits ou la le surréalisme c'est pas tout le monde qui comprend ça mais على حساب واش راك تقول انت c'est que انايا je dois dessiner des trucs اللي الناس يفهموهم non pas ça parce que كاين deux types d'artistes obligé de changer mon style في جال الناس باش الناس يفهموه non c'est mon art c'est mon concept artistique c'est ce que كيفاش يقولوا انا الارت تاعي داير هكاك دونك كاين دو تيب دارتيست على بالك كاين لارتيست انتروفيرت والارتيست اكستروفيرت شغل برا. كاين الارتيست اللي يجيب الانسبيراسيون تاعو من الداخل سيتادير يجيب عفسه جديده و سوفون يقولوا الارتيست هذا مهبول فهمتي شغل ماهوش. انت كي قلت لي الفو ادابتي لارت تاعك مع واش يحبوا الناس
هنا ما غاديش دير حاجه انت واش تحب tu vois ما قلتلكش واش ديري واش تحبي صح. وشنو طريقه كيفاش تعبري عليه واش تحبي تلحق للناس باش تلحق للناس هذه واش حبيتي وي مي هذيك في الرياليزم باينه انت تروح تشوف واحد طابلو فيه دار مع نو ميم في تاقه الابستراكت مع شجر اي تو باينه سي دو رياليزم صح. كي تروح لابستري سي دو ابستري ما راحش يكون هكا كلير باش لازم تفهم باللي هذاك لابستري دار نو باسها ماشي كامل لو ميم كونسيبت باسكو هذاك حاجه وهذيك حاجه ماشي كاع حاجه تشبه لها. اون فوا هذه درتها بليزيور فوا درت اكسبوزيسيون en 2017 جي اكسبوزي ان ان واحد 2 ولا 3 ارتيست واحد اخرين معايا مي لا بلوبار تاع لي طابلو كانوا تاوعي انا الاخرين يا ربي عندهم 2 ولا 3. جات اون فام دارت كامل شافت انا نشوف فيها من بعيد ما شافتنيش بلي نشوف فيها طابلو لي تلحق ليه هذولي طابلو تاعي دير هكذا بدير هكا بدا تدور هكا دير هكا جوغ هي ما فهمتش ومن بعد انا نشوف فيها من بعيد ومن بعد مشيت كملت كامل تاوعي راحت لي طابلو تاع لامي تاعي يخدم رياليزم شافت دار شافت ميزون هكا موريسك يا دي بلانت يا tu vois خزرت فيها عجبتها ومن بعد جات لعندي قلت لها فوالا قالت لي عجبك الحاليتو قالت لي شوفي قالت لي ما هذوك ما فهمتهمش قالت لي بصح كي لحقت لهذاك الطابلو فهمت قالت لي فكرني في دارنا تاع بكري كيما كنت صغيره فوالا جو فكرها في حاجه لافونس تاعها انا ارتيست اكستروفيرتي يحس بالغاشي ماشي يحس بروحه ومن بعد قلت لها شوفني نسقسيك حاجه وجاوبيني قالت لي داكا قلت لها انت كي شفتي كي شفتي دار وشفتي فكراتك ابارسا واش شفتي قالت لي والو سي بون هذه فكرتني قلت لها حكمتي داركم فكراتك في داركم وحبستي الفن سي سا افيك توت مون ريسبي لي جون ولا لي ارتيست بلوتو اللي يحبوا لا الرياليزم ولا معناتها هاي ليك هذه زعما هذا فيولون ماشي حاجه واحده اخرى. باغ كونطخ في l'abstrait ولا انا si je parle على mon art précisément tu peux imaginer comme tu veux parce que انا كي نرسم une forme ولا des formes ولا حاجات انت تقدر تشوفهم كل واحد يشوفها على حسب الفهم تاعو اكزاكتومون كيما انت تتخيل ماشي كيما انا با فورسيمون نقيدك بوش انا حبيت tu vois هذا هو الكونسيبت تاعي سي دو لار نايف ما عندوش حساب بون راك عارف سي كوا لار نايف ما فيهش حسابات ما فيهش دي فوالا هذه هي تو سامبلومون. هذيك المراه كي قلت لها ما قالت لي ما سي بون حبست عند هذيك الدار وخلاص مي انا نو انا كاين فرق بين ارتيست ريال كي في دي طابلو ريال وكاين فرق مع ارتيست يحب يتخيل يحب ليماجيناسيون بزاف ارتيست ديفيرونس اكزاكتومون انا جو سوي بلو ما نحبش لا رياليتي جو سوي كالكان كي يحب ليماجيناسيون فوالا دايوغ جادور ليسباس نحب تو سكي دي بلانيت تو نحب لي جالاكسي جانسبير نحب اني اسكو شفتي الفيلم تاع دون نو دون الجديد مازال نو ما شفتوش tu dois le voir parce que فيه لي جالاكسي لي بلانيت فيه كلش فيه كاع واش راك تحس خلاص داكور من بعد عاود عطيني خرج غير كيما هذا شوي 2021 نو نورمالمون داروا عليه مع ميم في السينما الجزائريه داروا عليه بيبليسيتي كبيره ماني نشوف والو سانسيرمون نجي لدار من الخدمه اون فيت نضحك سي دونك فوالا هذه ميساج للبوس تاعك ميتر دي ستاج با دو تو بشويه عليها با دو تو لازم حاجه واحد يحب يدير حاجه لازم يتعب عليها يشقى باش فوالا ما كاش حاجه طيح تجيك سهله انا بالي فوالا اي سي لو انا سي سا لو شارم دو لا في لازم واحد يطيح بينوض يتعب بيتو باش يلحق كاش حاجه تجيب سهل فوالا فهمتك دونك كاين قلت درتي بليزيور اكسبوزيسيون وي وكاين منهم اللي انت اورغانيزيتيهم وحدك وي اونفا ماشي وحدك افيك اون سي وحدك بيان سور بزاف دي اكسبوزيسيون درتهم وحدي دايوغ كاع كي انا بديت ما بروميير اكسبوزيسيون اللي شفت لها رحت لو دويان تاعنا في لافاك كنت في ضوا هذاك الوقت ماشي رامي حليب با لو ديديكاس هكا بونجور وي داكور
اه رحت قلت له وكنت خايفه قلت له اسكو سي بوسيبل ندير وما كانوش دي طابلو لو كان نشوف كان غير سور دي بابي كونسون كبار هكا دي تروك اه وي قال عجبته ليدي باسكو علاش فريمون كان عندنا عمي تاع الجامعه يحب هكذا يحب ينكوراجي لي جون اكسيتيرا جيتي تري كونطونت كي قال لي بيان سور قال لي درت ليكسبوزيسيون وجاو بزاف تاع ماشي هذاك الوقت كنت لافاك تاعنا تاع الحقوق في العفران وجاو كامل تاع ميم جي انفيتي دوطخ اللي سمعوا بليكسبوزيسيون جاو حتى من لي فاك الاخرين لي فاكولتي تاع فرونسي اونغلي دونك سيتي ما بروميير مي سافا دونك وين كاين فريمون كيفاش يقولوا وين هذاك لاغ تاعي اللي بالك ماشي مفهوم عند لي جون كاين هكذا سافا après رحت directement j'ai contacté le maire باش درت ma première vraiment اللي كانت صح سوا exposition باسكو تاع لا فاك كانت هكا وين درتيها ليكسبوزيسيون الاولى قول باسكو الاولى ما تسماش اكسبو مي الدوزيام هاديه سيتي ان 2016 فيفري 2016 في التياتر تاع محمد توري بليده لا بلاسيت صح اول نوفمبر فوالا j'ai contacté le maire بعثني directement la personne qui prend la charge تاع tout ce qui est culture لهنا في لا ولايه في لا فيل تاع بليده وانا عندي طبيعه enfin اللي يعرفني على بالو بها دونك j'aime pas exposer vraiment في لي غالري ولا فكان نحب بلايص ابوندوني ولا بلايص عندهم علاقه بالإسلام فيهم ليكسبيريونس اكزاكتومون نقدر ندير في هونغار نقدر ندير في تونيل نقدر ندير في لاكاف نقدر ندير في غروني فهمتك بلايص هكذا في باغ اكزومبل كونتينر باغ اكزومبل تاع لي تران هذوك القدام دونك جادور سا دونك هي سي اون ايدي بيزار ديكسبوزي في سال دو تياتر باسكو امبوسيبل ما كاش دي مور هكا وين مي انا وين درت في لاسان وين لي ريدو الروج هذوك j'ai aménagé oui j'ai modifié هذاك ليسباس كامل كبير لاسان وجبت دي بانو كبار وخدمت فريمون دي جور دي مور اون بلون هكذا كامل فوالا ودرت شغل اون بتيت غالري هكذايا ودرت فيها لي ديسان تاعي وكانوا جوست سور بابي ما كانوا ni sur toile ni sur d'autres supports. Est-ce que c'est facile d'organiser un expo وحدي ما قلت حتى واحد مي كاباسيتي بهذيك ولا كانت صعيبه وشنو هما لا شوف باش تقعد تسنى زعما واحد يعاونك سا سفي با سينو هكاك ما دير والو انا دو بريفيرونس ندير حاجه شفت كيما راكونتار داروا في لي ميور في هذوك لي رور عليتو باغ كونطخ انا بديت نورمال بعفسه بسيطه راكونتار عباك كيف داروك شغل ما راح سانسيرمون مي شفت داروا خير كيلكو فوتو ونشروهم كي حوايج Oui, je sais. J'ai vu déjà quelques photos, même des vidéos avant. Touré, جاو ناس جاو حالة فما كانت enfin la place هذيك فيها بزاف ناس يحبوا l'art يحبوا la culture donc ça va mais après j'ai fait plusieurs expositions même sur Alger en بعد j'ai actuellement même j'ai exposé enfin j'ai participé à des expositions ailleurs mais انا ما رحت شغل برك حطيت مي طابلو tu vois كي تكسبوزي وحدك ولا d'habitude نكسبوزي وحدي ودي فوا enfin حنا كنا بريسك مع هكا انا كي بديت وحدي درت بليزيور اكسبوزيسيون وحدي ومن بعد سبحان الله avec le temps j'ai rencontré avec plusieurs jeunes artistes من بليده والجي باين بعد درنا اكسبوزيسيون كامل كيف هذيك ضربه سيتي زنقه الباي على رو دبي هنا في بليده دار عابد دار محشوش تنيف يقولوا لها اكسبوزيسيون سيتي فريمون مانيفيك لهنا ومن بعد هذيك ليكسبوزيسيون لي جون اللي كامل شاركوا في هذاك المعرض كانوا في لا فوتوغرافي في لا بانتور في بليزيور اكتيفيتي avec le temps ولينا une équipe voilà donc وخدمنا des expositions ensemble. C'est bien. On a fait d'autres projets ensemble. قعدنا une équipe. Est-ce que كاين دي جون هكذا اللي تقدري تعطينا هكا باش نتبعوهم؟ ملي كانوا معايا في ليكيب تاعي. بيان سور. تاع مونوكروم ولا حاجه مونوكروم نو هذه هي الحاجه الثالثه ماشي صعيبه مونوكروم قلتها لك هذا وين تفكرتها سي داكور خلاص دونك لي جون نقولهم لكم بعد نصوتوا المونوكروم باسكو المونوكروم يتسوفري مسكينه شويه طويله داكور من لي جون نقدر جو بو مونسيوني باغ اكزومبل artiste peintre من الجي
عبد الرحمن البواشقه. moi j'adore ce qu'il fait عبد الرحمن البواشقه. عندك الهاندل تاعو انستغرام تاعو وي سنامي نتلاقاو دي نكتب هكا عبد الرحمن البواشقه من بعد نعطيك الباج تاعو. يافي هذه في لا بانتور باغ اكزومبل يافي منال درارني كانت معنا في منال درارني 5 ارت exactement. Il y avait un photographe qui s'appelle Islam Houati. نعرفه زيد تعرفه داكور. Il y avait كمان كنا نعرفهم كاع Islam Houati كان enfin ملي اورغانيزاو معنا. il y avait Adam Yahyaoui c'est un photographe aussi. ما هذاك لا كان كاين رياض ماشي ضرب توات رياض ماشي توات نو ماشي رياض اسمه رياض نسيت اسمه رياض محرز نو ماشي محرز ديزولي رياض راح لي فيزيون ار اسمه فيه من بليده يافي نوتر من الجي واسمها نسيبه من راستي فوتوغراف اوسي يافي رحمه بمدربل مي ما كاش هادوكا وقيل سامع بها هادي اني با ترو فريمون في لي ارت بلاستيك نو الي اكريفان اي بويت وي هادو مالي كانوا الاخرين نسيتهم لو كان فريمون كنا فريمون c'était la meilleure exposition اللي جازت في حياتي avec des gens les ما ننساهمش vraiment le temps passe و les gens راحوا avec le vent malheureusement كاينين اللي بقاو كاينين اللي راحوا يبقاو غير دي ميموار voilà bon on va prendre une petite pause اي والله فوالا رانا عاودنا لينا بعد الاستراحه عدنا والعود احمد بون ما قبل كنا حنهضروا على مونوكروم بعد قلت لي شو القصه طويله صالح دونك نعاودو نقولوا كيفاش بدات مونوكروم منين جاتك ليدي مونوكروم كيفاش بدات ديجا وشنو هي مونوكروم باسكو كاين شي غاشي ماهمش عارفين وشنو هي مونوكروم c'est un projet artistique qui encourage les jeunes créatifs partout pas seulement en Algérie à travers des expositions, à travers des ateliers, des formations, etc. Donc, هو magazine d'art et de culture. Voilà, أنا كنت حاطها magazine برك ما فيهاش les formations. C'est une plateforme artistique. Voilà. On a commencé on a lancé la plateforme d'Anna en 2019. C'était le janvier 2019. Oui. صافي ماشي ما عندهاش بزاف راهي في 3 ans هكا شي حاجة. Quand même, Dina. 3 ans, c'est quelque chose. Moi et mon ami, oui, c'est un médecin et photographe. Donc, كنا حابين نديرو exposition كيف أنا وياه. ومن بعد avec le temps قال لي علاش نديرو exposition قال لي de préférence نخدمو حاجة plus que exposition برك. Donc علاش ما نخدموش على un projet تاعنا حنا les deux. كشغل une revue. ومن بعد خممنا شنو هما واش نقدروا نديرو اب الاولى كامل سيتي ماغازين هي في الاول كامل كي قال لي ضحكنا ماشي تاع انا جامي بونسي كو يورا هكا راح تكون كاينه ماغازين ومن بعد قلعنا مع ان ايكيب قعدنا شحال دارت من عدد شحال فيها من رانا لاحقين نيميرو 9 هذا راهو مخدوم اي تو باش نلونسيوه وي باش نلونسيوه il y avait un grand problème sur le site. Il y avait مقبل parce que le projet complet à titre bénévole. Donc كنت معكم يارا. C'était la rédactrice en chef. C'est une très bonne amie. Oui, elle était vraiment magnifique في l'équipe تاعنا أنا شفيت قالت لي نخدم هكا مونوكروم مي كانت في نيميرو 1 2 3 jusqu'à maximum 4 من بعد ما كملتش معنا actuellement عندها actuellement il y a la rédactrice en chef elle est française elle s'appelle Gaëlle Humuri voilà donc c'était vraiment magnifique كيفاش كانت التقليعه ايتو وكم كنا كامل جدد وبروجي جديد وناس كامل حبت ليدي Vraiment, l'équipe, elle était très, très, très motivée. Nas تخدم et tout. وهادو كامل c'est des bénévoles, projets bénévoles. إحنا ملي قلعنا لنا ما استفدت والو من مونوكروم. أبا كنا إحنا نصرفوا عليها، إحنا نديرو كذا كذا. معليش c'est juste pour. والوقت surtout. Exactement. تشد اليد. Dernier numéro هذا, on a درنا collaboration. C'est la première fois une monochrome de collaboration avec un autre magazine tunisien, le هو Hello Design. Donc je connais la rédactrice en chef تاعهم, elle est ma copine. قلت علاش ما نديروش collaboration entre magazines algériens et tunisiens. Sache que Monochrome c'est juste un magazine en ligne, ماشي en papier, voilà.
مش امبريمي مازال ماهوش فريمون سافا افيك الناس يعرفوا شويه مي ماهوش فريمون زعما معروف هي جو بونس الماغازين مش عارف انا شغل سي مون افي بيرسونيل يعني ماغازين شويه فات وقتها ما دوكا الناس تشوف لي فيديو صوالح كاين لي سيري فوالا لي بروبليم كاين برامج الشو شغل اللي يديروا سيري كيما باغ اكزومبل الدكتور ولا مانيش فيه دوكا الناس من قبل كانوا يحبوا سي با تو الموند اللي يقعد الناس جورنال كي يكون قدامك ماش تجيب دوكا بكري ما كانش عندهم ماشي ما كانش عندهم تلفزيون بصح كشغل ما كانش تلفزيون ما كانش ديموقراطيزي معناتها ماشي نيمبورت لو كي يقدر يدير هكذا كاش شو ولا سما اللي كان ما عندوش دراهم كان يدير مجله اللي ما عندوش دراهم شغل مجله ما تسقملكش بزاف باش تخدمها وتمبريميها صوالح مش كما تلفزيون لازمت لك تخدم اللي يشد الكاميرا تخدم كذا كذا يسمى لازمت لك تلفزيون وطني اللي ما عندوش تلفزيون وطني سوا يدير جورنال اللي هو الرخيص كاع ومن بعد كاينه الماغازين تجي بعدها بصح كيما دوكا شغل الاعلام اتصال الاعلام ولا ديموقراطيزي سما تقدري تي دكتور دي تليفون ديري فيديو وتبوستيه ديريكت justement la vidéo هذيك il y aura beaucoup de gens يشوفوها يرياجيو et tout par contre magazine ماشي et pourtant vraiment il y a des rédacteurs il y a des plumes ماشي بزاف vraiment magnifique c'est la classe vraiment on a des rédacteurs هايلين في مونوكروم هضرنا شويه على مونوكروم maintenant قلتي لي باللي عندك اون ماركه كي تخدمي معاها تاع صبابط ولا هذا سي مون بروجي لا جاي دونك مازال جو با انكور لونسي سا وين علاش sans pour autant mentionner des détails هكايا oui non parce qu'il y a pas vraiment beaucoup de détails c'est juste qu'il y a une collaboration entre moi et une entreprise française des espadrilles catalanes voilà donc Inch'Allah il y aura une bonne collaboration avec eux هاد العفسه جديده اللي ما كانتش معقول باسكو سي فريمون مون غاف يكون عندي هكا اون مارك لا كولاب وشحال ديري لهم انت زعما نو انا لي ديسان ils vont appliquer mes dessins sur leur espadrille ou bien tote bag voilà هذا هو le point de collaboration باش يعطوا لهم هذوك لي ساك وي اكزاكتومون فوالا كيفاش راكي تيماجيني زعما نهضر اون جينيرال بور ان ارتيست زعما حيكولابوري مع كاش ماركه كيفاش يابروشي هذيك الماركه en tant que اسكو هما ابروشيوك وي سيتي هما جاوليك انا ما كنتش نعرفهم سانسيرمون سي enfin le directeur commercial تاعهم تاع l'entreprise c'est lui qui m'a contacté وبروبوزي لك كذا وي c'est un ami sur Facebook شاف الخدمه تاعي sur Facebook. Il m'a proposé pourquoi pas on peut collaborer ensemble les designs tag tu peux appliquer tes dessins sur nos supports voilà. Est-ce que dès le début attaque une approche هكا تاع business ولا si oui il m'a proposé وقال لي bien sûr قال لي je suis d'accord on va même dire le contrat كل حاجه convention كذا نخدموا مع بعض bien sûr ماشي هكا وخلاص voilà. Et on a préparé ensemble quelques exemples, des échantillons comme ça. Après le temps, je vais choisir les couleurs, les gammes, les tissus, voilà. Pour un artiste, زعما اللي بارطاجي ماشي بارطاجي يعطي له يبيع لي ديسان تاعو. باغ اكزومبل انايا راني حاب ندير ديسان تاعي في تريكوات. كيفاش يحسبهم؟ زعما دراهم شحال يسواو؟ باش زعما كاينه شركات الارتيست شحال يحسبهم ديسان تاعو الارتيست شحال يحسبهم نعطيك تو سامبلومون اكزامبل باين dernièrement j'ai lancé تيشيرت نوريزم تاع الصيف هذوما كانوا خدمت على دو موديل برك تاع نوريزم سي تاعك النوريزم ديالي راني نقول ان طونك ارتيست واش درت وشحال طلبتهم لي شحال حسبتيها تريكو شريته انا عنده ان سوم دارجون ونحسب لا سوم دارجون تاع le pochoir parce que j'ai collaboré avec quelqu'un هنا بليده عنده atelier باش يمبريميهم voilà donc هو automatiquement كي راح يدير لي ديسان genre c'est comme ما باش تفهم mais c'est pochoir c'est comme un tampon لازم يبقى يشوف لي زوت voilà donc احسب انا تريكو وتحسب الدراهم تاع البوشوار
وتحسب دراهم انت تاع خدمه يدك ستادير تاع الديسان تاعك تحسبه aussi فوالا في الاول كنت دايرتهم 220 ومن بعد هبطهم ل 170 صافا يافي دي جون شراو صافا ماشي بزاف ماشي كيما كنت نيماجيني مي صافا كاينين جاتهم اسكو كاين زعما وين يقدر واحد يشري دي تيشيرت اون غرو باش يجوها وي بريس جوستومون شريت هكا كان وين يقدر يلقاهم وين يقدر يلقاهم انا جي كونتاكتي كيلكان كاين انا لقيت لهنا كاين في بليده كاين سوق الجي جوستومون انا اللي هضرت معاه كان يجيبهم لي من الجي يجيبهم لي نورمالمون باب زوار كوتون كان يجيبهم لي من باب زوار وولي وشنو كان يحسب لي بان بري تاع غرو ماشي تاع الحباب فوالا نو يحسبوا لك 90 جيماجين سا ديبون كل واحد شحال نو ماشي 90 لا كل قال نو سي بيان انا واش كنت نخدمهم كانوا يحسبوهم 90 سا ديبون لا ماتيير ثاني لا 100% كوتون 100% كوتون كوتون هذا مي وي سي كوتون بصح دوك ثاني سا ديبون تيسو ما باليش دونك ما كانش ماشي 100% كوتون راني نقول لك 100% كوتون هذاك 100% كوتون شحال 90,000 صافا انا ذوك البوليستير ومنا بلاستيك هذوك ما نخدموش فوالا دونك نخدموا غير لا اوت كاليتي باسكو زعما حيشري تريكو فيه ديسان بيرسوناليزي تو يشريه بلاستيك تريكو 90,000 ومن بعد انت تحسب زعما تاع الامبريمري يحسبها لك 50,000 زعما للحبه 50,000 انا كان يحسب لي او ديبي ومن بعد زعما نقص لي اوكي اسنه ومن بعد انت خلينا ال 50,000 و 90,000 حسب شحال راهي ومن بعد زيد لهم زيد له الاخر زيد له لا مارج تاع الديسان فوالا حق الديسان تاعك انت كوم شحال صافي شحال راح يطيح لك يديباسي 200 تلحق كابابل قريب 300,000 هكاك انا نو انا جي كومونسي باغ دي تيسيو ملاح ماهيش لا كاليتي عيانه ولا كاليتي صافا مليحه ميم الديسان درت سي ما كرياسيون اي تري اوريجينال ودرت ان بري اللي يقدر يساعد كامل الناس اللي يقدروا باش كامل يشريو ماشي با فورسيمون انا راح ندير بري غالي وين فوالا جي سي برك يكون بوغ لي ديزاين تاعك واش فيهم زعما تيشيرت جي ابليكي مي بانتور مي ديسان ما ديرنيير سيري تاع لا لين لا اللي راهي في لي طابلو هنا هي اللي ابليكيتها فوالا اسكو كاين عندك ان لوغو هكا ديبوزي لوغو تاع واسمو تاع لا مارك تاعي جو فو دير في التريكو اسكو كاين ان ديسان مختلف كل تريكو كيفاش ولا زعما كاين هكا نوريزم لا ماشي مكتوب نوريزم يا في برك لي ديسان تاعي تاع نور طيب زغيمي ماشي نوريزم لا مارك على بالي لا مارك اسكو تتعاود كيما نايكي ولا لا يا في انا خدمت انا جي كومونسي باغ دو زيكزامبل برك واحد في لو نوار افريكان واحد في البلون لا سيري لا لين دونك درت دو زيكزامبل قلعت بهم و لا بلوبار اللي حبوا كيما البنات كامل حبوا البلون و لي غارسون حبوا لو نوار فوالا افيك ان ديسان بلون ديكا سي جو بونس جي في الاخرى تاع عبير كانت ستوري وي كانت ماي موديل ولا شتك واقيلا ديري ثانيك لي ديسان في الصبابط ولا عفسه هكا في صبابطي انا ماشي في باسكيت مي عندي دي ساندال ولا انا رسمه فيها نو جي في ان تريك هكا شغل ديسيني فيها وي هكا كانت لابستهم عابير ولا عفسه هكا لا نو كغلط نو مع موديل ما كغلط ماشي ديالي لا انا نرسم اذا رسمت حاجه زعما في شابو ولا كاسك عندي كاسكيت انا رسمتها ديالي ليك نخدم ليا ماشي للناس نو الناس اللي يحبوا جي لونسي واحد الخطره ثاني نوريزم كيفاش قلعت نوريزم نستادير نتا عندك تي شيرت سامبل ما فيه والو ولا فيست جين ولا نيمبورت شوز اللي بالك ماكش تحب تلبسها يا ربي لبسها خطره ولا زوج في حياتك في عاد ما انا نعاود دير فيها خياطه دير فيها خير مسكينه دونك نعاود نودي فيها ما فاسون ارتستيك وتولي تلبسها خير الله غير لاباس الله غير لاباس داكور هذه هي ليدي تاع نوريزم فوالا دونك لحقنا لحقنا لنهايه الحلقه شكرا جزيلا على اسكو عندك كاش عفسه مع التالي تقولها نقولكم برك باللي ما كاش باساج بوبليسيتي وي l'exposition تاعي سيسرا ان شاء الله le 26 novembre à Crescendo School, Crescendo Gallery. Donc n'hésitez pas de passer un tour, voilà, et marhaba bik. Crescendo School جاي في بليده. La deuxième édition de mon parcours. Allez.
D'accord. Ça sera une exposition Inch'Allah. Oui. à voir. Oui, il y avait des surprises, Inch'Allah. Il y avait Donc, plusieurs activités. Oui. Donc Nour, ce fut vraiment un plaisir باش عاودنا شفناك. J'espère نزيدو Inch'Allah, c'est la deuxième avec toi, donc Inch'Allah يكونوا d'autres épisodes. تهلاي في روحك. Merci toi aussi. يعطيك الصحة وهاب صحيت. Merci.